إن الحمد والنعمة لك والملك. مقرنين إنا إلى ربنا منقلبون. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. थोड़ा मुस्कुराने लब्बैक पढ़ते हुए चले. लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक ला शरीका लब्बैक. इन्नल हम्द والنعمة لك والملك